السلام عليكم، واش راكم؟ انا كيكا شاف كيكا، جاتكم بوصفة الدولمة طرشي. نبداو على بركة الله. الطرشي تاعي نقيتها، درت لها الملح وطوماطيش، درت لها الملح. نبداو la farce تاعنا. درنا viande hachée، زدنا la chapelure، زدنا الروز، درنا معدنوس، نديرو حبة بيضة، حبة بيض عفوا، حبة بيض، نديرو زوج حبات فرماج، نديرو شوية ملح، قرصة ملح، نديرو فلفل، نديرو العكري، نديرو مغرفة زيت، زيت ما نكثروش، نديرو شوية. نبداو نلمو la farce ديالنا. كي نلمو نعمر الطرشي تاعي ب la farce، نعمروهم، ما نعمروهمش مليح. نعمرو طوماطيش، نديرو الزيت في المقله، حطينا المقله، نديرو الزيت، حطينا الطرشي تاعنا وطوماطيش، عمرناهم، حطيناهم في المقله يتقلاو. نديرو القدرة تاعنا تسخن، نشعلو الفرنو، نحطو الزيت، نديروش بزاف، نديرو ثوم، نحطو الثوم، تتقلى الثوم تاعنا في الزيت. قلوها مليح، نزيدو حبة طوماطيش كرفشتها. كي تبدا تتقلى القدرة تاعنا تتجمر، نديرو الفلفل، نديرو العكري، مرقو بالماء عفوا، نديرو شوية ملح، تتقلى، مرقو، ما نديروش الماء بزاف، نمرقو بالماء سخون. كي تغلي القدرة تاعنا نحطو les boules، نحطو les boules، نقليو الطرشي تاعنا، نغطيو la sauce تاعنا، نعاودو نقلبو الطرشي. الطرشي راهي طيبة، عطاتنا اللون باهي شاهي. نروحو دوكا نديروها في ال four. يعني درت لها la sauce، درت لها الفرماج. كيما نحيناها من ال four راهي امامكم تشاهي. الدولمه تاعنا نحيناها من ال four. راهي امامكم تشهي. ان شاء الله تكون كيكة خفيفة عليكم وعجبتكم الوصفة. السلام عليكم.